السلام عليكم متابعي قناه فضاء العلم والتمدرس. اليوم قصه جديده بغيت نشاركها معكم كذلك خاصه بالاطفال، والصراحه واحد قصه اللي معبره. حريه البحر الصغيره. كتشوف اكثر القصص عبر الازمنه، مكتبات المدارس. اذا حريه البحر الصغيره. حرية البحر الصغيرة. يحكى أن حرية البحر الصغيرة كانت تعيش في أعماق البحر وسط قصر بلوري محاط بأسماك زاهية الألوان. تميزت هذه الحرية الصغيرة بجمال باهر، ونالت إعجاب كل من رآها، وهي أصغر بنات ملك البحر العظيم. لأميرة البحر الصغيرة أصدقاء عديدون، ولكنها كانت تتمنى التعرف على عالم البشر، الشيء الذي حرمه عليها الملك، وكان يقول لها كلما طلبت منه أن يسمح لها باكتشاف عالم البشر: لا أبدا، لم تتجاوز سن 15 بعد. لذا انتظرت بشغف وقلق كبيرين بلوغ هذا السن، فلما وصل اليوم الذي طال انتظاره سبحت بسرعة فائقة حتى سطح البحر لترى عالم البشر. بينما هي تستمتع بجمال السماء وبنجومها، أثارت انتباهها سفينة تحمل على متنها العديد من الناس. بعضهم كانوا يغني والبعض الآخر يرقص، ومنهم من أطلق شهبا تضيء السماء. ثم شاهدت حرية البحر الصغيرة شابا وسيما يتأمل جمال البحر، إنه أمير المملكة المجاورة والذي أقيم على شرفه الحفل. لكن سرعان ما اكفهر الجو وتلبدت السماء بالغيوم، وهبت عاصفة هوجاء، فصار الركاب والبحارة يهرولون ويفرون في كل الاتجاهات على ظهر السفينة. لا حول ولا قوة لهم أمام عنف الأمواج. انقلبت السفينة ورأت حرية البحر الأميرة وهو يغرق، فاتجهت نحوه بسرعة وهي تسارع الأمواج. تمكنت حرية البحر من إنقاذ الأمير المسكين ونقله إلى الشاطئ، حيث طرحته على الرمال. وبينما هو مغمى عليه قبلته حرية البحر، لكنه لم يستيقظ. ثم غنت له بصوت عذب ولحن شجي، ففتح الأمير عينيه. خجلت حرية البحر من جسدها، فغطست في البحر كي لا يرى الشاب الوسيم نصفها السمكي. سبحت وهي حزينة نحو قصر أبيها. لقد تعلق قلبها بالأمير. فكرت في طلب يد المساعدة من أبيها، ثم تراجعت لأنها لم تنس أن الملك يمنع كل علاقة مع عالم البشر. توجهت الأميرة إلى ساحرة البحر لكي تساعدها.
جميلته، شريطة أن تتخلى حورية البحر عن صوتها العذب الرخيم، كما وعدتها بأن تحوله إلى إنسان مدى حياتها إذ قبلها الأمير. أما إذا لم يتحقق ذلك فإن الساحرة تصبح زوجة للأمير الشاب. الساحرة صوت حورية البحر العذب وسجنته داخل لؤلؤة، وبعد ذلك نطقت بكلمات سحرية فتحولت حورية البحر إلى إنسان بساقين وقدمين كاملين. سبحت الفتاة بسرعة حتى سطح البحر وبحثت عن الأمير. وجدت الشاب على الشاطئ، وعندما رآها ظن أنها فتاة يتيمة، فطلب منها أن ترافقه إلى القصر. وبما أن حورية البحر تخلت عن صوتها وأصبحت بكماء، لم تتمكن من البوح بسرها وإخبار الأمير بحقيقتها. ويوما بعد يوم بدأ الأمير يتعلق بتلك الفتاة الجميلة. خشيت ساحرة البحر من تطور عواطف الأمير وحرية البحر ومن فشل خطتها، فتحولت إلى شابة واستخدمت صوت الحورية العذب، ثم ذهبت عند الأمير وقالت له: أنا التي أنقذت حياتك من البحر، أنا التي أنقذت حياتك يوم العاصفة. عندما سمع الأمير صوتها صدقها وطلب منها أن تتزوج به. وفجأة جاء طائر عجيب وكسر اللؤلؤ التي حجز فيها صوت أميرة البحر، واسترجعت هذه الأخيرة صوتها الحلو وقدرتها على الكلام. لما رأت الساحرة ذلك هربت وغطست في أعماق البحر. اتجهت أميرة البحر نحو الأمير وحكت قصتها له وباحت بتعلقها به، وكان الأمير يبادلها نفس الإحساس. وبفضل هذا الشعور النبيل ظلت حورية البحر إنسانا كسائر البشر. تزوج أمير البر أميرة البحر وأنجب الكثير من الأبناء وعاش طويلا.